السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم أسامة من قناة أسامة شيبوب. النهاردة يا جماعة معانا الغسالة الإكوا توب ديت، عايزة مساعدين. بص حضراتكم، الحلة ساقطة جامد، مسافة كبيرة اهي. هنبدأ إن شاء الله نحل كده مع بعضينا ونشوف. أول حاجة طبعا بنحل الخرطوم ده، بنقفل المية، بنشيل الفيشة بتاعت الكهرباء. طبعا معانا المسامير اللي في الجناب دي، هنحل المسمار ده واللي قصاد منه الجنب التاني. العملية سهلة وبسيطة وإن شاء الله يعني مفيش حاجة متعبة. هي العملية بس عايزة تشغيل دماغ مع شوية عدة مع حب استطلاع. تقدر تشوف الحاجة اللي هتحلها ازاي، وأول حاجة هتبدأ بيها هي آخر حاجة هتبدأ بيها. مكان المسمارين اللي ورا دول يا جماعة، طبعا ملناش دعوة بالمسمارين اللي فوق اللي هم بتوع الغطا، احنا ايه أهم حاجة اللي تحت اللي ماسكين في البادي. كده حلينا المسمارين اللي قدام واللي ورا. هنبدأ كده نرفع واحدة واحدة. والرفع برضو بعقل يا جماعة، لأن طبعا في الضفيرة وفي الخرطوم بتاع الميزان. هنسنده على حيطة كده جنب مننا. بص الغسالة عاملة ازاي، ساقطة جامد. هنبدأ نحرر بقى المساعدين دول، رفعة صغيرة كده، ونسقط المساعد من مكانه ونسيبه. نفس القصة في الأربع زوايا. يعني عملية سهلة وبسيطة، وبرضه لو معك حد يساعدك مفيش مشكلة. كده حررنا الأربع جناب اهم. آخر جنب معانا. بعد ما نحرر هننزل بالغطا تاني، هننيم الغسالة على جنبها بالراحة كده. أهم حاجة مفيش استعجال يا جماعة في الحاجات دي. اهو بص كده احنا حررنا المساعدين، في مساعد واقع اهو، هنطلعه. وادي التاني طلع اهو. هنزق كده بس ايه الحلة سنة قدام عشان نحرر المساعدين اللي تحت. وادي المساعد الرابع. طبعا يا جماعة اهم حاجة هنبص عليها، المساعد الجديد زي القديم ولا لا بنفس الطول. لان لو اطول هيضرب معاك في الوش فوق، لو اقصر يبقى احنا كده ما عملناش حاجة. لازم المسافة تكون معقولة، طول المساعد ده يبقى زي ده. طبعا هنشوف مساعد بقى ايه زيه زي القديم كده بنفس الطول. وهنبدأ نركب هنا.
معلش يا جماعة، هو بس ايه مش مساعدني شوية عشان محدش يزعل بقى من التصوير ده. هنبدأ نركب المساعد التاني تحت اهو برضو. بعد كده بنركب الاتنين اللي قدام. كده ركبنا الأربع مساعدين. هنبدأ بقى ايه نوقف الغسالة بحيث نحط ايه القواعد البلاستيك بتاعتها. اهو وقفنا الغسالة. احنا بس بنظبطها عشان نوقف الوش ده على الحيطة. هنبدأ بقى ايه أول مساعد اهو. هنجيب القاعدة البلاستيك ده يا جماعة ليها توجيهة زي ما حضراتكم شايفين كده، ونلف لفة بسيطة. هنرجع بيها تاني. وهي ليها منيم كده جنب الخرم، يعني بص حضراتكم هي ليها اتجاه. انا خلعتها تاني عشان اوريها لحضراتكم. وهنلف لفة بسيطة كده، ايوه، وتكة لفوق بحيث تقعد في مكانها زي الكليبس كده. وهنبدأ نرفع رفعة بسيطة كده. كده قعدت مكانها اهي. وعلى طول كده ايه نلحق الجنب التاني عشان ما يبقاش التحميل على سوستة واحدة. ادي الجنب التاني اهو عشان يعمل معاه توازن. معذرة يا جماعة لو التصوير فيه حاجة مش واضحة، بس على ما اعتقد يعني هي كده الفكرة تكون وصلت. هنلف لفة زي التانية برضو ونسحب لفوق. أول ما تسمع صوت التكة دي تعرف إنه قعد مكانه. هنرفع لفوق أهو. قعد في المشابية. كده احنا طالما قعدنا اتنين قصاد بعض يبقى كده ايه خلاص الاتزان يعني بقى معقول. نبدأ نشتغل في الفردة التالتة اهي. هي العملية سهلة وبسيطة يا جماعة، يعني الكلام ده ممكن تعمله لوحدك في البيت أو بمساعدة أي حد. هنرفع لفوق برضو، أيوة كده قعدت مكانها اهي. كده في تركيب المساعد التالت والرابع سهلة.
خلاص كده ايه، يعتبر قاعد على اول فردتين في اتزان ايه مريح. دي الفردة الاخيرة اهي. اللي عجبه الفيديو متنساش بلايك شير، واي حاجة في التعليقات لا تكتبوا لنا نرد على حضراتكم. وادي المساعد الرابع اهو. كده الغسالة قعدت مرتاحة في الاربع مساعدين. كده مية مية. بص الغسالة حتى يعني ايه، الحلة ارتاحت عن الاول. بنقعد الوش بتاعنا. بنربط بقى المسامير اللي احنا حليناها في الجنبين في الوش من قدام. وادي المسمار التاني. كده اخر مسمار بيتجمع معانا اهو. يا رب الفيديو بتاعنا يكون عجبكم، وإن شاء الله نقدم لكم مزيد من الفيديوهات تكون هدافة كده ونافعة. بصوا يا جماعة هنا بقى، يعني الفرق بقى ملحوظ جامد اهو. غير الأول كانت قاعدة كان في مسافة كبيرة جدا، دلوقتي المسافة قلت طبعا عشان مساعدين جديدة. بص أنا لما بجرب بس الايه الحلة، بضغط ضغطة. شايفين الضغطة دي كويسة ازاي؟ وإلى فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.